غربتك مع نفسك أحيان بوابة نجاة. لا نفذ صبرك على فك عقدة مسألة، ابتكر لجل قوانين واصنع لك حياة، لجل ما تبلش لجلك السنين المقبلة. شوف وش اللي تقبله نفسك وجود عصاها، وحط في رؤوس المشاريه قبله وسلسلة. لا يهمك شيء ما دام مغضبت الإله، درب الأيام تلوي وفكرك بوصلة. عش على قيد الشجاعة وشد الانتباه، لو قضيت العمر ما بين ركضة وهروة. واكسر الروتين من باب تحذير الدهاه، لا يغرونك هالشوشرة والطهبلة. القناعة مر ما اشوفها كنزة الغناه، لا اقتنعت برادعك عن علو المنزلة. لا تقول المشكلة في هذاك وفي هذا، أنت بعض الأحيان يمكن تكون المشكلة. قبل تفتح صفحة الماضي وتبكي على سوي شيء بعدك يصب لها دمع الوله، ولا تصدق كل ما قيل في كتبه الرواه. كلمة الراوي ترى ما هي آياها منزلة، مثل ما عندك وجود أولوية للصلاة، خل عندك جانبا في السلة مهملة. الخوي لا صار ما يعرف أسرار خوياه، لا تسميها صداقة مجرد مرحلة. الخوي يبخص خويه ويدري وش مداه، ويها قامته تكون الأمور المعضلة. وانت يلي منك ما جيت أدور غير ها، يوم جال دايف أقصى سموعك جلجلة. كنت أشوفك مثل حلم المراهق في صباح، يوم كان يشوف شرب الزقارة مرجلة. وصرت أشوفك مثل من طاح من عين أصدقائهم من أول يزعمونه براعة.